بلد مشهور بشغله وكل واحد عنده اكلاته المفضلة يعني. لا ما بنطلع بالجنسيات، نحن كلياتنا عائلة وحده واهل، ما بنفرق بهيك اشياء. نحن بنستفيد انه نتعلم اشياء، طبخات شرقية وغربيه، سورية، عراقية، فلسطينية، وبنفس الوقت انه في ناس عم محتاجه انه بياكلوا.